بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي رب اشرح رحلي لي صدري صدري ويسر لي ويسر لي أمري أمري واحلل عقدة عقدة من لساني من لساني يفقه قولي يفقه قولي رب زدني علما ربي زدني علما رب يسر ربي يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم علينا وتمن علينا بالخير بالخير اللهم اللهم صل على صل على محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم اللهم بارك على بارك على محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الناس سورة الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة
الجنة والناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين